ازيكم؟ فيديو النهارده فيديو مهم جدا لو انت بتنشف وعندك خبره او لو انت لسه بتبدا في مجال التمرين والدايت. وعشان ما حدش يضحك عليك ان شاء الله في فيديو النهارده هغطي لكم كل الطرق اللي استخدمت في زياده الحرق او حرق الدهون عامه، ونمسك حاجه من كل الطرق اللي موجوده دي ونتكلم عنها بالعلم ونشوف هل هي بقى حقيقه ولا نصب. والفيديو ده انا اقتبست فكرته من يوتيوبر اسمه جيف نيبرد، ومش عيب خالص ان انت تقتبس فكره او كده، بل بالعكس انا هضيف كمان عليها شويه معلومات عشان بجد الفيديو ده كان فيديو مهم جدا، وفي نفس الوقت هحاول اضيف معاكم شويه حاجات عشان يتوافق الفيديو مع الوطن العربي اللي احنا عايشين فيه. اول حاجه لازم نكون فاهمينها كده في الاول، ازاي جسمك بيحرق الدهون. الجسم المفروض بيحرق رقم معين من السعرات الحراريه في اليوم، وده بقى بيكون حسب عوامل كتير. وبرغم ان دايما في الفيديوهات عندي بقول معادلات وازاي تحسب السعرات الحراريه بتاعتك عن طريق معادلات وكالكوليتر وحاجات زي كده، الا انك ممكن تلاقي شخص بيحرق اكتر من شخص، والاثنين مثلا هتلاقيهم نفس النوع، او الاثنين رجال نفس السن نفس الطول نفس الوزن نفس كل حاجه، ولكن في شخص بيحرق اكتر من التاني. وده تم توضيحه في بحث اتعمل سنه 2021 بالكالوري ميتر على اشخاص كتير جدا قاسوا عندهم معدل حرق، ولقوا النتائج اللي انا لسه كنت بقول لكم عليها. ممكن تلاقي اثنين نفس الوزن نفس الطول نفس مثلا اثنين رجاله نفس الوزن نفس كل حاجه، وتلاقي واحد بيحرق اكتر من التاني. فاللي انا عايز اقوله في عوامل كتير جدا بتفرق، مثلا كتلتك العضليه، النشاط اليومي بتاعك، ايا كان في حاجات كتير قوي بتفرق. ندخل بقى على الطرق. اول طريقه معانا هي الميه الساقعه. جامعه واشنطن في بحث ليها قالت ان كل كوبايه ميه ساقعه انت بتشربها بتخليك تحرق 8 سعرات حراريه زياده. وهشرح لك السبب دلوقتي ايه هو اصلا تعريف السعرات الحراريه. المفروض كل سعره حراريه بترفع لتر من الميه درجه مئويه. فالموضوع عباره عن التالي، فلنفترض ان انت دلوقتي بتشرب ميه ساقعه، والميه الساقعه دي درجتها 5 درجات مئويه، ودرجه حراره الجسم مثلا 37 درجه، فده معناها ان الجسم هيحتاج ان هو يسخن لتر الميه الساقعه اللي انت دخلته اللي هو من 5 درجات. وزي ما احنا قلنا في الاول درجه حراره الجسم 37 واحنا دخلنا ميه ساقعه بدرجه 5 درجات، وده معناها ان هيكون الفرق بينهم 32 سعره حراريه. يبقى ده معناها كل لتر ميه ساقعه على 5 درجات مئويه الجسم هيحرق زياده 32 سعره حراريه. فلو هنقيم الطريقه دي تعد فعاله نسبيا. ثاني طريقه هي الشاي الاخضر. الشاي الاخضر اتعمل عليه مئات الابحاث ومئات الخرافات والكلام الكتير عنه، وعشان الخص لك الكلام ده كله في سيستماتيك ريفيو بيتكون من 15 بحث، يعني ده من الاخر 15 بحث في بعض كده بقولهم لك في بحث واحد. ومن ضمن ال 15 بحث دول في بحثين قالوا ان الشاي الاخضر بيزود الحرق، وفي 13 تانيين قالوا لا ده مش بيزود الحرق ولا حاجه، ولكن كانت 13 بحث دول الابحاث الاقوى. فبالتالي من الملخص كده ومن الاخر الشاي الاخضر مش بيزود الحرق، ولكن هو بصراحه يعد طريقه حلوه جدا ان هو يسد الشهيه. ولو انت بتشرب الشاي الاخضر او الشاي عامه بسكر عادي وعمال تاخد لي في شغل، بالعكس انت كده بتزود في سعراتك فعمال تتخن، فكده يعد التاثير بتاعه سالب. ثالث طريقه الشطه في الاكل. اول حاجه الناس بتقول اصلا على الشطه ان هي بتزود الحرق بسبب في ماده فيها اسمها الكابساسين، واتعمل على الماده دي ميتا اناليسيس سنه 2017، وده عباره عن مئات الابحاث في بعض اتعملت واتجمعت في بحث واحد بس اللي هو الميتا اناليسيس. والميتا اناليسيس دي في العموم بتكون اعلى حاجه كدقه في الابحاث يعني. فالملخص بتاع الميتا اناليسيس دي لقوا ان الناس اللي بياكلوا شطه في اكلهم على مدار اليوم حرقوا 70 سعره زياده على اخر اليوم. يعني لو طبق الاكل بتاعك فيه نص جرام شطه، او بمعنى صح 2 مللي جرام من الكابساسين، ده لقوا ان هو هيزود الحرق 20 سعره حراريه في الوجبه دي. وبرده فايده ثانيه للشطه ان انت لما بتاكل الاكل بتاعك فيه شطه او كده بيخليك تاكل الاكل بشكل ابطا، وفي نفس الوقت مثلا تقعد تشرب ميه وسط الاكل، فده بالتالي بيخليك تشبع اسرع. فكمجمل هي تعد طريقه مساعده لزياده الحرق، وبرده ما اقدرش اقول لك ان دي طريقه تعتمد عليها في زياده الحرق عندك. وفي نفس الوقت برده ما ارجحش ان حد يزود الشطه قوي في اكله، لانها ممكن تعمل لك مشاكل ثانيه كتير. رابع طريقه هي الساونا. بحث اتعمل في اليابان سنه 95 على 35 شخص تقريبا، كانوا كلهم نفس الوزن والسن. فالمهم في البحث ده لقوا ان الساونا والحمام الساخن زودت الهارت ريت، او بمعنى صح معدل نبضات القلب من معدل من 20 ل 25 نبضه في الدقيقه. وده معناه باختصار لما النبضات بتاعتك تزيد بالتالي انت بتحرق سعرات حراريه اكتر. وعشان نوضح الموضوع ده بمثال، فلنفترض ان انت قاعد في الساونا، فانت بتحرق كل 10 دقائق مثلا حوالي 19 سعره حراريه. طب لو انت اصلا قاعد في العادي زي ما انا قاعد كده بتكلم دلوقتي، انت تقريبا بتحرق 14 سعره حراريه. يبقى ده معناها فرق 5 سعرات حراريه في ال10 دقائق. يعني انت مثلا لو قعدت في الساونا 10 دقائق هتحرق 30 سعره حراريه زياده بس. وطبعا انت مش تقدر تقعد اكتر من ساعه في الساونا، او يحصل لك مثلا دروب في الدوره الدمويه بتاعتك او اي شيء. وبرده لو جينا بصينا 30 سعره حراريه رقم قليل جدا، فبالتالي لو هنقيم الساونا تعد لا مش فعاله في حرق الدهون. خامس طريقه هي حمام التلج، وده طبعا انتشر جدا الفتره اللي فاتت. نتكلم بقى عن تاثيره على معدل الحرق. بحث اتعمل سنه 2000، ومن ضمن الناس اللي كانت في البحث ناس قعدت في حمام تلج درجه حرارته 14 درجه مئويه، ولقوا في الاخر ان نبضات القلب تقريبا زادت 8% عن الطبيعي وهم قاعدين في حمام التلج ده. وده طبيعي عشان العضلات بترتعش عشان تنتج حراره عشان توازن الفرق بين
جسمك ودرجه حراره اللي بره عشان ايه الجسم يوازن نفسه. ولكن برضو لما نتكلم ده خلى نبضات القلب تزيد مثلا 8%، فده معناها بصراحه زياده حرق قليله جدا. يعني هتلاقي مثلا الفرق في زياده الحرق 4-5 سعرات حراريه زياده، وبصراحه ده يعد رقم لا يذكر. فبالتالي الطريقه دي غير فعاله في انها تزود معدل الحرق عندك. ولكن برضو بصراحه حمام التلج اثبت فعاليته جدا في الاستشفاء العضلي، واغلب الناس بتستخدمه في كده، ولكن سيبك منه خالص في زياده الحرق بقى. سادس نقطه، بناء العضلات. انا دايما بصيح في فيديوهاتي بالموضوع ده، وعشان اختصر عليك كده، كل كيلو عضلات جسمك بيكتسبه بتحرق له 15 سعره حراريه زياده، فده تقريبا يعد من اهم الطرق لزياده الحرق عندك. 7 نقطه، زياده عدد الوجبات. اشاعات كتير قوي اتقالت في الموضوع ده، وانا مش هقول لك رايي، انا هجيب لك بحث اتعمل سنه 2021 على مجموعتين، مجموعه اخذت 3 وجبات في اليوم، ومجموعه ثانيه اخذت 14 وجبه في اليوم، والاثنين كانوا بياخدوا نفس السعرات الحراريه في اليوم. وطبعا المجموعتين كانوا بقى ايه من نفس السن والطول والوزن وكل الحاجات دي كانت عوامل ثابته. فالمهم النتيجه كانت ان مفيش اي فرق بينهم في معدل الحرق، بل بالعكس ممكن تكون المجموعه اللي بتاخد وجبات اكتر هتلاقيها بتجوع اكتر على مدار اليوم. وبصراحه موضوع الوجبات الكتير ده بيكون كويس في حاله واحده بس، لمرضى السكر، ده من افضل الحاجات اللي ممكن يعملوها في الدايت بتاعهم. 8 نقطه، الكارديو. طبعا ده انا مش محتاج اتكلم عنه، ده من احد افضل واهم الطرق لزياده الحرق، او بمعنى صح عشان تحرق سعرات حراريه زياده على مدار اليوم. اخر طرق، ودي بصراحه طرق انا اتكسفت ان انا اتكلم عنها اصلا بسبب يعني ايه مفيش منطق خالص في اي حد بيصدق بالكلام ده. احزمه التخسيس مثلا، الاكياس البلاستيك اللي بتتلبس تحت الهدوم. انا بصراحه مش عايز اتكلم في الهبل ده كله. فلو انت فاكر انهم بيزودوا الحرق او كده، فده انت عندك مشاكل في التفكير بتاعك عامه. ايه اللي بيحصل؟ انت بتقعد تعرق بسبب ان الجسم بيخسر ميه زياده اللي في الجسم. وعايز اقول لك حاجه، انت بمجرد ما ترجع تشرب ميه تاني كل الميه دي هترجع تاني، فيعني ما استفدناش اي حاجه. وفي الاخر واهم نقطه لزياده الحرق عندك او عشان تخس عامه، هو معادله بسيطه جدا، ان انت بتعرف سعرات الثبات بتاعتك وبتقلل عنها. وانا اتكلمت وعملت فيديوهات كتير قوي عن الموضوع ده، وعملت عنها سلسله كامله في ازاي تعمل نفسك نظام غذائي كامل من الالف للياء. اتمنى تشوفوه، هكون سايبه لكم في اخر الفيديو. وفي الاخر لو اي حد عنده اسئله يقدر يسال تحت في الكومنتات.